كنت بتكلم مع حضراتكم على القصة امبارح كابتن احمد شوبير في برنامجه الاذاعي. خلوني الاول اقول لكم ان انا هتكلم كمناقشة مفيدة، يعني مش قصة خناقة بيني وبين شوبير. احنا مش هنخش خناقات لان احنا اكبر سواء انا او هو من ان احنا نخش خناقات مع بعض، لكن خلينا نتكلم او نتناقش مناقشات الناس اللي بتفهم، الناس اللي فعلا لها تاريخ او باع في الاعلام. كابتن احمد شوبير امبارح طرح موضوع اولا من غير ما ياخد فيه رد. يعني من اصول الاعلام ان انت لما تتحدث وخصوصا معشر الصحفيين، لانه ده بيبقى كلام حرج جدا اللي انت بتقوله، لانه انت تشكك في ذمم، ولما تشكك في ذمم او في ضمائر صحفيين فلازم حضرتك تبقى بتتكلم وانت عارف انت بتقول ايه، واخد ردود كاملة وواضحة عشان خاطر تبقى الحقائق على عينك يا تاجر. لكن فكرة الاسقاطات اللي ملهاش معنى دي مرفوضة. اولا لا يخفى على احد انه في صدام بين الكابتن احمد شوبير وبين شركة برزنتيشن، لا يخفى على احد. ونفسه هو الكابتن احمد شوبير كان شغال مع شركة برزنتيشن وبيعمل استوديو تحليلي في النيل للرياضة، وبيعمل برنامج في الراديو، وفي علاقات بينهم، علاقات مش هقول علاقات مصالح، هو اعلامي وهي شركة منتجة، طبيعي ان ده يحصل يعني. وحصل الصدام والانفصال، وده برضو طبيعي بيحصل. كلنا اشتغلنا مع وكالات، وكلنا اشتغلنا في محطات، وكلنا اشتغلنا في قنوات تلفزيونية، وبنشتغل لفترة ما، سواء العقد بينتهي، سواء بيحصل صدام، بتحصل كذا وبيحصل انفصال، وبتشتغل مع حد تاني وهكذا، والامور بتسير كده يعني. كل الميديا في الدنيا كده. لكن اذا كنت انت عايز تنتقم من شركة برزنتيشن يا كابتن احمد، مش على حساب الصحفيين، يعني صعب ان احنا نقبل ده. اذا كان في اولا مفيش حاجة اسمها انتقام في العلاقات العمل، في حاجة اسمها حقوق، ليك حق خده، الشركة لها حق تاخده، الشركة مش عايزاك تكمل خلاص، دي حقوق، مش انتقام، مش علاقات عداوات، احنا مش في صراعات ومعارك، احنا كلنا بنشتغل علشان خاطر نطلع منتج يرضي المستمع، يرضي المشاهد، او يرضي القارئ. هي دي الميديا بتاعتنا. كابتن احمد امبارح كان معاه ضيف عزيز واخويا الكبير فعلا وصديق وتاريخ بيني وبينه، الاستاذ ايمن بدره، والصحفي يعني من الصحفيين المحترمين جدا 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 جدا، لا غبار على ذلك. فردود الاستاذ ايمن بدره هي ردود حقيقيه وحق. لكن لما يتسأل سؤال، يعني لو انا بتسأل وانا رئيس رابطه النقاد الرياضيين، انا محمد شبان، وتقال لي ينفع ان الصحفيين تسافر على حساب الوكالة او على حساب الشركة، وينفع حد يروح هناك يقول يا ريس البوكت ماني وتاكل وتشرب على حساب معرفش ايه، طب تهاجمهم ازاي؟ اكيد هقول ما ينفعش. انا لو اتسألت انا السؤال ده ما ينفعش. فانا هحط قدام حضراتكم، مش قدام شوبير بقى، انا بكلموش في التليفون، انا بكلمه قدام بيسمعني ملايين الناس، وهقول لحضراتكم عشان تبقوا فاهمين الامور بتصير ازاي. كل واحد بيتكلم حسب مصلحة ولا عشان الصالح العام، فرق شاسع. وانا بتكلم دلوقتي عشان مصلحة او انا بتكلم عشان الصالح العام. اولا رابطة النقاد الرياضيين كانت بترعاها لغاية شهر 8 اللي فات شركة برزنتيشن، زي اي كيان بترعاه اي وكالة او اي شركة. لم يطلب من اي صحفي، والاستاذ ايمن موجود، كان موجود امبارح مع كابتن شوبير، وكل الصحفيين بتسمعني او هتسمعني او حد هيقول لهم، لا يطلب ولم يطلب من اي صحفي ايا كان انه يكتب كلمة طيبة او يوجه لصالح الشركة الراعية، وانتهى العقد في شهر 8 وخلاص. رابطة النقاد الرياضيين لما سئل امبارح ايمن بدره هل ينفع الناس تسافر على حساب، قال له ينفع في حالة واحدة بس، اذا كان الترشيح من المؤسسة بتاعته او الترشيح من رابطة النقاد الرياضيين دون طلب صحفيين بعينهم. يعني ما تجيش الشركة الراعية تقول يا رابطة والنبي انا عايز محمد شبانة اللي يسافر. احنا عندنا في رابطة النقاد الرياضيين دور معين، بعض الناس بتبقى زعلانة لان الدور ما جالهاش لسه او مستعجلة انها تسافر، ده وارد، يعني احنا بنتقبل ده. لكن في النهاية احنا اللي بنرشح من اللي يسافر كرابطة نقاد رياضيين طبقا للدور اللي عندنا. فيا كابتن احمد، الشركة اللي مصفرة، الوكالة اللي مصفرة، اللي هي بترعى نادي الزمالك وهي بتصفر نادي الزمالك،
اللي بترعى اتحاد الكوره وبتصفر المنتخبات وبترعى النادي الاهلي وبترعى. وعايز اقول برضو حاجه للكابتن احمد شوبير، انه من ضمن الزملاء اللي سافروا زميل في جريده الفجر رشحته رابطه النقاد الرياضيين لحضرتك مشرف على القسم الرياضي فيها، والزميل جه وكتب كلام انتقاد شديد جدا لشركه بريزنتيشن. ما زعلناش منه ولا وقفناه في الرابطه ولا حاولنا للتحقيق يا كابتن احمد، اللي انت نفسك مشرف على هذه الجريده، اللي رشح الصحفي اللي في الجريده اللي انت مشرف على الرياضه فيها ورابطه النقاد الرياضيين، ولم ترفض الشركه الراعيه سفره، عشان تبقى فاهم. مش عايزين كلام حق في ظاهره يراد به باطل في باطنه. ما تشككش في ذمم الصحفيين. الصحفيين سافروا اخدوا بوكت ماني من رابطه النقاد الرياضيين، ما اخدوش بوكت ماني من شركه بريزنتيشن. اللي سلم لهم البوكت ماني الزميل عادل عزام، كان رئيس البعثه الصحفيه اللي موجوده في الجابون. واذا حضرتك شايف ان في حاجه حصلت هناك قول بالاسم، هي دي الشجاعه. يعني اطلع قول الصحفي فلان الفلاني انت بتقول، هل ينفع يقول يا ريس البوكت ماني قليل ولازم يبقى كتير تزوده؟ اطلع قول لنا مين قال كده، اطلع. اللي ما يعرفوش كابتن احمد شوبير ان انا محول فلوس من هنا للزميل عادل عزام عشان يدي للصحفيين هناك بوكت ماني لما خلص، لما المنتخب ربنا كرمه وكمل لغايه الفاينل. واعتقد في مداخله مع الصحفيين هنا في احدى الحلقات هم في بوركينا فاسو كنا بنهرج وبقول لهم، قلت لعادل عزام حتى على الهوا حضراتكم سمعتوني، عادل اعمل حسابك ان في ورقتين اخضر جايين لكم في السكه. وانا بهرج معاه عشان اقول له انا بعت لكم بوكت ماني زياده لما انا بتكلم كرابطه نقاد. يعني الكلام ده ما ينفعش يا كابتن احمد، لان انت ياما صحفيين يتبعوا جريده الفجر او يتبعوا الصحف انت بتكتب فيها او يتبعوا برنامجك وسافروا على حساب شركات راعيه. المهم مين بيقول له اكتب ايه او بيوجهه قول ايه او اكتب ايه، ده ما بيحصلش مع الصحفيين نهائي. فلما تيجي تتكلم على الصحفيين اتكلم على الصحفيين بشكل يليق بقيمه الصحفيين كلهم. مش انا في ناس مختلفه معايا، طبيعي انا راجل رئيس الرابطه في عمل عام، ممكن يبقى في مجموعه مختلفه معايا، مختلفه في طريقه ادارتي، في معارضه، طبيعي جدا في اي مجتمع كده 10 15 20 50 حتى، وكلهم اصدقاء اعزاء، واحنا لما بنختلف في الاراء لكن لا نعادي بعض. والله يا كابتن احمد اسمها رابطه النقاد الرياضيين، عند رابطه يعني كلنا مربوطين ببعض، كلنا متحدين كنقاد رياضيين. اللي انت بتعمله ده لعب بالنار. عندك شجاعه تقول معلومات بوضوح، قول معلومات بوضوح بالاسم. اذا كان انت عايز تنتقم من بريزنتيشن نتيجه ان انت مش شغال معاها دلوقتي، صحف في جمله، هل كنت بتقول كده وانت شغال معاهم؟ اديتك مثال، الزميل احمد درويش هو زميل عزيز وصحفي شاطر ومحترم وينتمي لجريده الفجر، سافر الجابون بترشيح من رابطه النقاد الرياضيين. ما رفضتش انت ومحدش قال له قول ايه وما تقولش ايه، وما جه كاتب انتقد في الفجر انتقاد شديد جدا، محدش قال له اتحولت للتحقيق يلا امشي مش هتشتغل معانا تاني مش هتسافر تاني، ما حصلش. فما ينفعش تقول كده. اللي الناس ما تعرفوش ان انت بتحاول تحشر نفسك جوه رابطه النقاد الرياضيين، وكان ليك قبل كده مع المكتب التنفيذي السابق الرحله كانت مشبوهه لقطر. افتكر بقى اذا كنا هنتكلم يعني بوضوح، وانا بقول اهو بوضوح، في عهد الاخوان لما اتعمل ماتش مع منتخب مصر وحطيت مظله اسمها رابطه النقاد عشان خاطر يبقى في دخل قطر تدفعه من الباطن، وقال يعني الماتش مدخل $1,000,000 ولا $700,000 عشان خاطر الاخوان يطلعوا منه فلوس لضحايا القطار، فيعملوا نوع من الألفة الاجتماعية بينهم وبين الشعب المصري والضحايا بتوع القطر وأسرهم بفلوس قطر. وعدت وخلاص. اللي حضرتك مرضتش تقوله ان انت بتحاول بقدر الامكان تعمل هنا في مصر تحت رعاية وزير الشباب والرياضة حفلة اسمها الاستفتاء السنوي للاتحاد العربي للصحافة الرياضية، رغم مقاطعة مصر ليه بعد ان جرت مؤامرة قطرية
لسحب مقر الاتحاد العربي للصحافة الرياضية من مصر ودوا الأردن. جبت انت الراجل بتاع الأردن ورحت للوزير عشان خاطر تيجي هنا ويعملوا الاستفتاء هنا ويظهروا قدام الوطن العربي انهم واخدين شرعية مصر رغم مقاطعة مصر ليهم. ما تلعبش بالنار. احنا اول مرة اقول الكلام ده والتفاصيل دي، وانا اتكلمت مع الوزير واتكلمت مع الناس ان الكلام ده ما ينفعش. ما ينفعش القطرين يجي يلعبوا بينا الكورة. مصر اكبر من كده يا كابتن احمد. الصحفيين اكبر من كده يا كابتن احمد. انا مش عايز ادخل معاك في عداوة ولا عايز ادخل معاك في خناقة، انا عايز ادخل معاك في نقاش. من فضلك من فضلك اذا كان في شيء مضايقك من بريزنتيشن مالكش دعوة بينا. طب اقول لك هات لي شركة راعية تانية يا كابتن احمد، يلا انزل الملعب وعرفني وفرجني. رابطة النقاد الرياضيين اقوى واعظم وانبل من ان انت تحطها في الجمل دي بكتير بكتير. والصحفيين المختلفين قبل المتفقين معانا كمكتب تنفيذي انبل من ان انت تحطهم في الجمل دي. حتى الصحفيين اللي معاك في الفجر اللي انت بكلامك ده اهنتهم برضو انبل من اللي حضرتك بتقوله. فالاخر مرة بقول لسعادتك لو سمحت مالكش